الحاجة اللي غاضتني c'est que ماشي كي قال لي نحي خطيبتي قلت له معليش نحيها، راك راجل، هضرت معايا على العين والراس، نقدر نتفهم بلي غرت عليها، ماشي problème. المشكل اللي صرا c'est que الطفلة قالت لك انا ماشي مخطوبه، السيد هذا انا عجبو متالبني يقرا معايا برك، ما خطيبي ما والو، اللي هضر معاك اصلا صاحبو قال له روح هضر مع امير. السيد جاي يقول لي انا يا ضابط وكذا، ومن بعد كي ضابط خلعني، ومن بعد كي ضابط، ومن بعد كاين عداله، كاين شكوى نشكي بك، نبعتك تحاسب normal. بالعكس، استغلال النفوذ، اساءه استعمال السلطه، هادو ما كامل ندخلهم لك normal. انا ضابط وبنت خطيبتي ونحيها وخير. واش قال لي؟ قال لي انا خير ما نروح لعفسه وحده اخرى. تسمى تهددني، تجي profilé وتهددني. علاش؟ parce que خطيبتك بانت في فيديو، خطيبتك majeure وبرطا، ماشي خطيبتك même pas شيات، بعتك صاحبها ولا باش بعتك واحد معجب بها. طفله قالت لك ماشي كاع مستعرفها، ما عندي لا خطيبي لا والو، السيد تالبني هبلني. يا اخي عبادي يا اخي.